يا عباد الله واعلموا رحمكم الله تعالى أن ليلتكم هذه ليلة الوداع لشهركم الذي شرفه الله وعظمه ورفع قدره وكرمه، شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن ونزول الرحمة فيه من الله عليكم والرضوان. جعله الله مصباح العام وواسطة النظام وأشرف قواعد الإسلام المشرقة بأنوار الصيام والقيام. أنزل الله فيه كتابه وفتح فيه للتائبين بابه، فلا دعاء فيه إلا مسموع ولا خير إلا مجموع ولا ضر إلا مدفوع ولا عمل إلا مرفوع. الظافر الميمون من اغتنم أوقاته، والخاسر المغبون من أهمله ففاته. شهر جعله الله لذنوبكم تطهيرا ولسيئاتكم تكفيرا، ولمن أحسن منكم صحبته ذخيرة ونورا، ولمن وفى بشروطه ورعى حرمته فرحا وسرورا. شهر تورع فيه أهل الفسق والفساد، وازداد فيه من الرغبة إلى الله أهل الجد والاجتهاد. شهر إمارات القلوب وكفارات الذنوب واغتصاص المساجد بالازدحام والتحاشي وهبوط الأملاك بسكاك العتق والفكاك. شهر فيه المساجد تؤمر والمصابيح تزهر والآيات تذكر والقلوب تجبر والذنوب تغفر. شهر تشرق فيه المساجد بالأنوار وتكثر الملائكة بصوامه من الاستغفار، ويعتق فيه الجبار كل ليلة عند الإفطار 600,000 عتيق من النار.